السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حلوة ساهله وكتجي زوينة بزاف بالنسبة لدواز اتاي ولا غتعجبكم بزاف. غير جربوها وردوا عليا في ال commentaire. غنديروها بالفينو، ما غنديروهاش بال force. هانتوما جربوها. نبداو على بركة الله باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غنحتاج رشه ديال الملح، وعندي كاس، بغيتو كمية اكثر ضعفوا المقادير. عندي كاس صغير مع عامر ديال الزيت وكاس صغير مع عامر ديال السكر سنيده. بالنسبة للسكر على حسب الذوق، اللي بغاها مسوسه ما يديرش، اللي بغاها مسوسه ما يديرش السكر. عندي هنا الكوك، هذا غنحتاجو على التزيين اخر مرحله. عندي بيضه، عندي هنايا نص فانيليا ديال الحلوى ونص خمارة ديال الحلوى، وعندي هنايا واحد معالق بحال هكاك، هيا كانت عندي في الفريغو ديال الحامض، حامض معصر. الحامض كنحك ليه ديك القشرة وكنعصرو، راه كيجي زوين. شي مرة نشاركها معكم. هذا عصير ديال الحامض، القشور تيكونوا محكوكين والحامضه تتكون معصره. هي عندي واحد المعيلقه، ما بغيتوش نتوما الحامض تقدروا تعوضوها بالليمون، راه كتجي زوينة، غير جربوها. وغنحتاج الفينو، غادي نديرو هاد الحليوه بالفينو. على بركة الله باش ما يجيكمش الفيديو طويل. بسم الله. غندير هذاك السكر سنيده، ما غادي نسبق حتى حاجة، ما غادي نوخر حتى حاجة، غندير كلشي في خطره. هانتوما غندير واحد الرشيشه ديال الملحة وغندير هذاك الكويس الصغير ديال الزيت. هانتوما تشوفوا شحال غتلوح ليا، وانتوما بغيتو كمية اكثر ضعفوا المقادير. غندير هذاك معلقه ديال الحامض وغندير هاد البيضة، درت هذيك البيضة وغندير الفاني. ديروا نتوما شي معلقه صغيرة صافي. وغنخلط هاد العناصر مزيان. وبالنسبة للكوك غادي نزينو فيه الحلوى، غير تبعوا معايا المراحل حتى الاخر. راه كنجيب لكم مقادير اللي قليله بزاف، نتوما الا بغيتو تضاعفوا المقادير، الا بغيتو كمية اكثر ضاعفوا المقادير، ولكن راه كتكون بنينه عن تجربه. عاد باش كنحطها لكم، كنتمنى تبقاو تجاوبوني في ال commentaire كيفاش كيجيكم الشيوات اللي كنحط لكم في القناة. صافي غنخلط مزيان. دخلوا اشتركوا في القناة باش العائلة ديالنا تكبر، ديروا abonner، فعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. مطبخ حفيظة للمبتدئات نتوما. صافي دابا غنبدا ندير في الفينو، تتجمع ليا العجينة ساهله وكتجي بنينه بزاف. هانتوما دابا ملي بديت ندير في الفينو درت هذيك النص خمارة صافي، وغنجمع العجينة. هانتوما هذا هو القوام ديالها، هانتوما شفتوا بحال هكا، ما تقصحوهاش بزاف، ها هي كتجمع صافي. وغادي نديرها بحال هكا، غنشكلها معكم وغادي نديرها في الكوك. بالنسبة للشكيلات شكلوا كيف ما بغيتو، تقدروا ديروها هكا دائرة ولا تقدروا ديروها على شكل صبيعات اللي بغيتو. هانتوما جبت هاد الطاوه هادي، هاد الطاغيط طيبت فيه الفقاص، غادي نعاود نطيب فيه. بسم الله. صافي كديروا الشكيلات اللي بغيتو. هانتوما انا غندير شكل على صبيعات بحال هكا، وتتفندوها في الكوك. تقدروا ديروا الشكيل اللي بغيتو، راه كتجي زوينة بزاف. كنتمنى تجربوها وتجاوبوني في ال commentaire. صافي وكنحط تنستمر تنسالي. تقدروا ديروها على شكل هلال، ديروها طويلة ومن بعد ديروا لها بحال هكا. شفتوا اللي بغيتو. هانتوما هي الحليوه، شكلوها كيف ما بغيتو، راه كتجي لذيذة بزاف وراه كتجي هشيشه. حاولوا معاها باش ما تهرش ليكم. انا درت هادو على شكل اصابع، هادو درتهم بحال هكا على شكل هلال، وهادو درتهم هكا دايرين وصافي. هادو ماشي هلال، هادو درتهم على شكل بحال ديك بحال كعب الغزال. هانتوما شفتوا، ديروا الشكيلات اللي بغيتو، راه كتجي زوينة بالفينو. كنتمنى تجربوها. دابا غنديرها طيب، ملي طيب ان شاء الله تشوفوها كيفاش تجي. ها هي بعد ما خرجتها من الفران، شفتوا ما تخليوهاش، انا كانت غادي تحمر ليا شوية هاد الحلوة، ما تخليوهاش تحمر بزاف حيت راه كتبقى بيضة. هانتوما تبقى بحال هكا. هاد الجهة كانت من الداخل ديال الفران، هانتوما. راه كتجي زوينة بزاف. كنتمنى تجربوها وتجاوبوني في ال commentaire كيفاش جاتكم. ملي كتدخلوها الفران كتبدا طيب، كتعطي واحد الريحة زوينة ديال الكوك حيت درنا فيها الكوك. جربوها، راه هشيشه كتجي وبنينه. هانتوما شفتوا رطبه وطايبه، والصحة والراحة. بالنسبة شحال لاحت ليا 35 حبه. هما هاد جوج حبات هادو 35 حبه اللي لاحت ليا. راه كتجي زوينة بزاف، كنتمنى تجربوها وتجاوبوني في ال commentaire كيفاش جات، وبالصحه والراحة.